شوف اخوتي دكاله كيف ولات بحال الصحراء، اقسم بالله حتى جاني البكيه، جاتني البكيه ملي شفت هذا المنظر. عرفتي كتشوف هاد المناطق وهاد الاراضي كلها كتشوفها خضراء على مدار العام، في الصيف، في الربيع، في الشتاء، مناطق بوريه، كان هنا الخير وكان السقا وكان جميع الخضروات. شوف الساقيه او الساقيه كيف خاوية، شحال كانت عامرة بالماء، وشحال كانوا الناس ناشطين، وشحال كنا كنعوموا فيها ايامات الصيف في العطل. شوف بلاد اجداد دكاله كي ولات، اقسم بالله تبقى فيا الحال، ولا منطقة بحال نقولوا صحراويه، مصيبة حلات بسبب هذا الجفاف ل5 سنوات متتالية. شوف كان المنظر ديال العين كله كانت خضوريه في خضوريه، كل شيء كانت الاراضي البوريه كلهم كانوا فيهم السقا، وجميع الخضروات كانت كتجي من هنايا، الشمندر، مطيشه، بطاطا، فلفله، الخيزو، جميع كانت على مدار العام كانت هذه المنطقة خضراء. شوف بقى فينا الحال اقسم بالله العلي العظيم بسبب هذا الجفاف، الناس هنا تقهرات. شوف بقى غير الشوك، بقى غير الشوك، والساقيه ولات خاوية، ما بقاش فيها الماء. منظر كيحزن وكيضر في القلب. دكاله كيف كنتو كتعرفوا تبارك الله شحال من خضروات كانت كتصدر للكازا. شوف هذا الشريج اللي كان كيعطي الماء، ولات اراضي قاحله، الناس سبحان الله كتستغيث، الله يرحمنا بشي شتا بهاد السنوات القاصحه ديال الجفاف. الله يلطف بينا يا ربي، الله يلطف بينا. شحال من العائلات كنعرفوهم هنا هاجروا تجاه الكازا، ما لقاوش ما ياكلوا، كان المورد الرزق ديالهم الوحيد هو الفلاحة، وكيعتمدوا على الامطار ومياه السقي. السلطات منعت عليهم السقي حيت بقاش الجفاف، والساقيه وكحات، العديد من الاسر اضطروا يرحلوا ولا يصيفطوا وليداتهم يخدموا في المدن المجاورة مثل جديده، اسفي، الدار البيضاء. شوف منظر زعما بقى فينا الحال بزاف بزاف، اقسم بالله انا بيني وبين دكاله شي 4 سنوات. شوف انا بقى فيا الحال ملي شفت هذا المنظر الكارثي. الله يلطف بينا، الله يعطينا شي شتاء يا ربي، نسأل الله السلامة والعافية.